كيعرفوا. اختي لا اله الا الله، انا كيسحب لي زعما راه من تعمي انا كامل راهم قاريات وواعيات. ساعة للاسف الشديد ان هناك واحد الفئة كثيرة مازالهم غاطسين في الجهل والاميه. يا بنت عمي، هذه الايه الكريمة ما عندهاش علاقة بالزواج المختلط. هذه الايه الكريمة كيستعملوها الاجانب للضحك عليك وعلى مثلك وعلى ام الشنطة وعلى المغربيات الاخرات. ياك سمعت؟ هذه الايه كتعني المودة والاخوة والتعارف والود بين الشعوب وليس للزواج. ياك سمعت؟ راه ام الشنطة هذه الايه هي راس مالها، وترفد معاها شنطتها وترفد معاها باسبورها وتقايس ليا الدول. فيما كتبان ليها شي دولة تخلي فيها سليبها وتولي قنيه. اللي كتبقى وحلات عاد كيبان لكم جلاله الملك وتيبان لكم المغاربة وكتبان لكم المسؤولين والجاليه المغربية وما نعرف شنو هو. راه بسببكم دسترتوا علينا اللي يسوى واللي ما يسواش. Normal اختي المغرب ديالنا يولي مغرب عربي. Normal اختي، غدا ولا بعد غدا في بلادنا غيكون رئيس الحكومة امه مغربية وباه فلسطيني ولا باه لبناني ولا باه سعودي. لا حول ولا قوة الا بالله. اكبر غلط دار سيدنا داك سمعت انه عطى الحرية الزائدة. ابصرتو وطيحتو علينا تيدل. ملي ولا ال passeport تيتعطى لكم نتوما يا الفاشلات. كيما خلقه شي وحده مدوده شد لك ال passeport غير هكاك وكتمشي تفرق سليباتها. لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن غادي نبقاو نتكلموا على هذا الموضوع، نتكلموا على هذا الموضوع الين مرك شي قانون اللي غيحبس لينا هاد المهزلة، لانه vraiment ولينا شوهه.